मुस्तफा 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 منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع कोई आया नहीं मुस्तफा की तरह कोई देखा नहीं मुजतबा की तरह कोई सानी नहीं मुर्तजा की तरह मुस्तफा की तरह मुजतबा की तरह मुस्तफा मुस्तफा منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء مصطفى لليتامى دفاع مصطفى مصطفى تو حبيب خدا لوٹ منایک بری پاوتی روزا چم سر زمانی گندان تی جلوہ مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء مصطفى वो शगुफ्ता बशर वो हसी महजबी सय्यदुल अंबिया खातमुल मुरसलीन उनसा कोई नाता उनसा कोई नहीं चेहरे मुस्तफा वज़ुहा की तरह मुस्तफा मुस्तफा منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع تو نبی علی سر تاج تو سروری اچ بشر کتنا کن گنتو اندرونی صادق تو امین تو خیر الورا میں سفارش بکن روزے تو محشرہ مصطفى مصطفى منبع للصفا
للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في هديه منهجا وسطا كان تسعده بسمة البسطا سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع उनकी मिदहत में यूं जिंदगी हो बसर नगमा ए मुस्तफा गूंजे शाम ओ सहर पेशवाए गालिब मेरा लख्ते जिगर कोई साकी नहीं मुस्तफा की तरह मुस्तफा मुस्तफा منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع السعود أردن ميديا إسلامي channel